اسمي ناقش وليد. Voilà، شحال ديال العمر ساخلت؟ 24. 24 سكواسه. من مي كتوطف؟ 26 نوفمبر، 26 نوفمبر 2019، donc سكوسي عدان. يعطيكم الصحة. Donc قشيشة يقار؟ يقار. يقار الجزائر. عندك قار؟ يقار الجزائر، يا جات تعرفوا حدايا كنت يغشكي ويخبش ويكرش مسكين. Voilà. ولا يعني يروح كان. Donc شو زمرضك ما تينض تغري نما في ممي مواليد خاطر يتوطف ديال الباطل، donc شحال يتوطف شو تخدم كاين؟ شو تخدم؟ تغري ما شو صرا ما شو demande خمين. لا ايه حدايا كي حوايج غادي يفا يروح يلباطل. ايه شو تخدم؟ Voilà، ان شاء الله يا ربي. يروح مسكين والله الصباح مقار وسمود على القهوة. سميك صوت احكوت كان نهار سميك صوت. ينك روحو سبوالي دار وثوغي على مقارني كروح. تنفكتني والله نظري يقلع يروح مسكين يبيش. اشكي ميدي وسا غادي يصاصاك واخا غادي يصاصاك واخا ميدي يشرب. Voilà. كيما demande الدولة كنا الدولة كنا وكاين العواشة. سيروح لي غير ان شاء الله. سيروح له كي محبس الحراك. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. دسنا كي مولا نسى ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. هذا عايزين كي مولا نسى. ان شاء الله. تسويني قرا ولد والى قرية الجزائر وبعد ولد الباطل. باش يوكر ولد يجي كان نسو خلاص. الزلمة نتسمى العاش. شو طفل ودي وشنو عيان. شحال هاك بقور الناس ميك توطف؟ شحال تقول؟ وين هو؟ 8 شهور. شحال خالتي ناس ميك توطف؟ 8 شهور. 8 وقوران. 8 شهور. Voilà. D'accord، donc كاين محبسك وفيها presque تو فغاند مازال والد. مازال والد. انا ننسى. فهمت ولا تشوف. لا ننسى غير انت. شوف انا الخبر. D'accord.